بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. تعالوا نقف النهارده وقفة كده مع كاتب أمريكي اللي هو ستيفن آر كوفي. ده ألف كتاب مشهور جدا، الكتاب ده اتنشر سنة 1989 وباع منه 15 مليون نسخة واترجم ل 38 لغة. الكاتب ده بيحكي لنا قصة حصلت له شخصيا في أحد قطارات الأنفاق. بيقول هذا الكاتب المشهور إني كنت راكب في قطار من أحد قطارات الأنفاق، وفجأة دخل رجل ومعاه ثلاثة من الصبية. الراجل أول ما دخل قعد في الكرسي بتاعه، يعني تقدر تقول كده انكمش في الكرسي بتاعه ولم يحرك ساكنا. وأولاده بقى التلاتة كانوا قمة في الإزعاج، يجروا ورا بعض، يقذفوا بعض بالزجاجات، يخطفوا الجريدة من حد من الركاب القطار الأنفاق. كانوا عاملين مشكلة. الراجل اللي هو ستيفن آر كوفي ده بيقول أنا بصيت للراجل، يعني إيه الراجل الغريب ده مكبر دماغه خالص، وولاده عاملين مشاكل الدنيا دي ولا يعني في دماغه خالص، ده لا بيعرف يربي ولا بيعرف يأدب ولا حاجة خالص، أب إيه ده؟ فبيقول يعني ضاق بي الكيل، فرحت للراجل ده قلت له حضرتك مش ملاحظ ولادك بيعملوا إيه؟ على فكرة ما تزعلش مني، أنت عديم الإحساس. فالراجل اعتدل كده من جلسته ووشه بان، وشه شاحب جدا وباين عليه إن الألم بيعتصر اعتصارا، وباين عليه إنه متضايق جدا. قال له فعلا أنا المفروض إن أنا أعمل أي حاجة، بس أقول لحضرتك أنا جاي دلوقتي من المستشفى، أنا وأولادي، زوجتي توفيت من ساعة واحدة بس، أنا مش عارف أعمل إيه، دماغي عجزت عن التفكير، الأولاد عجزوا عن إن هم يتصرفوا، ده كان رد فعلهم، أنا مش عارف أعمل إيه، زوجتي ماتت من ساعة واحدة بس. ستيفن آر كوفي بيقول أنا فجأة حسيت بدش بارد اترمى عليا، حسيت قد إيه زي ما كنت حانق ومتضايق من الراجل ده، حسيت بسيل وفيضان من المشاعر والتعاطف والإحساس بإن أنا لازم أقوم أخد الراجل ده وأحتضنه، وإن الراجل ده قد إيه شايل جبل من الهموم. زوجته توفيت من ساعة واحدة بس ومعاه أولاده، وساعتها حسيت بألم شديد جدا، معرفش أعمل إيه، لكن كل اللي قدر يعمله الراجل ده في اللحظة دي إن هو احتضنه وحس بالضآلة وحاول إن هو يساعده بأي طريقة. رسالتي النهاردة اوعى تظلم حد ما تعرفش هو حاسس بإيه، ولا خلفيته إيه، ولا عنده إيه، ولا بيمر بإيه. ما تسئش الحكم على الناس وعلى تصرفات الناس، لأن ما تعرفش ممكن الناس تكون بتمر في إيه في اللحظة اللي حضرتك شايفها قدامهم. صحي الإنسان اللي جواك. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.